اتكلم في الاول على موضوع مرتبط بمجلس الشورى. النواب النهارده المحترمين طلعوا في المجلس، وازاي، والرئيس السابق والقفص وبيضحك ويبتسم. يا ابتسامه مضايقاكوا؟ ده الراجل في السجن، هو قاعد في منتجع، ده في سجن، في سجن. سألت أنا النهاردة الأستاذ فريد الديب، بسأله عن أنه حصل مناقشات، وكنت بصراحة عايز يرد يعني إيه اللي ممكن الأيام الجاية بالنسبة ما يتعلق بالوضع الصحي للرئيس السابق. الأستاذ فريد قال لي يعني هو من الإسلام لما حد يسلم على حد، هل من الإسلام اللي احنا بنتكلم عليه الواحد الناس بتسلم عليه يرد التحية ولا يكشر في وشهم ولا يشتمهم؟ الإسلام علمكم إيه؟ أنا عايز أعرف بس الجماعة اللي في مجلس الشورى دول الإسلام ماذا تعلمت من الدين الإسلامي؟ لما حد يحييك تحييه ولا تسكت؟ بس ردوا عليا، ديننا بيعلمنا إيه؟ وأنا مقتنع اللي أنتوا هتقولوه إذا كان رسولنا الكريم وديننا الكريم علمونا بالنسبة لأي حد، ده لو كان قاتل يا أخي، لو كان قاتل. احنا نعرف عندنا في الصعيد لان احنا جدعان، عندنا شهامة في الصعيد، شهامة. لو واحد قاتل بياخد كفنه ويروح لأهل القتيل بيعفوا عنه. بقول لك قاتل، قاتل مسك السلاح وقتل، مش شاور بس وسلم. هي دي. طيب ماشي يا سيدي، انا موافق على فكرة، انا موافق على اي حاجة تتعمل، بس انتوا حسب كلام الأستاذ فريد وده على لسانه قال طب ما هو كده مجلس الشورى المؤسسة المسؤولة عن التشريع تتدخل في عمل قضائي. انتوا مالكم؟ هتدخلوا في القضاء كمان؟ ما تسيبوا النائب العام هو وشأنه، والنائب العام بتاعكم فعادي جدا هيطلع قرار. وانا اقول لكم اهو خلال 48 ساعة الجايين في قرار، في قرار هيطلع من مكتب النائب العام. ليه بقى اقول لكم ليه في قرار؟ مين يقول لي من تحدث مع النائب العام بالامس والنائب العام المساعد الاربعه اللي اتكلموا امبارح يقولوا قال ايه للنائب العام لما صوره الرئيس السابق طلعت على التلفزيون؟ الاربعه اللي اتكلموا امبارح يقولوا لنا ايه اللي حصل وطلبوا ايه من النائب العام؟